بص يا ست الكل، النهاردة هنعمل مع بعض بلح الشام اللي هيخطف قلبك من أول قضمة. مقرمش من بره وطري وسايح من جوه، وملمع بالشربات بطريقة تخلي أي حد يشوفه يقول الله. أول حاجة الشربات لازم يتعمل الأول عشان يبرد. فحلة على النار نحط 2 كوب سكر زائد 1 كوب مية بنفس الكوب. من غير ما نقلب خالص، نسيبهم لحد ما يغلوا لوحدهم. أول ما يبدأ يغلي نضيف عصير نص ليمونة مع عود قرفة 1. نوطي النار ونسيبه 8 دقايق بس. بعد 8 دقايق نطفي النار ونسيبه يبرد تماماً. تحضير العجين: في بولة ننخل مع بعض 2 كوب دقيق منخول، ونضيف عليهم 2 ملعقة كبيرة نشا زائد نص ملعقة صغيرة ملح. التنخيل هنا مهم عشان مفيش تكتلات. في حلة على نار متوسطة نحط 2 كوب مية زائد نص كوب زيت بنفس الكوب زائد ملعقة كبيرة سكر. نستنى لحد ما الخليط يغلي. أول ما يغلي نضيف كل الدقيق دفعة واحدة، مرة واحدة، ونبدأ نقلب بسرعة وبقوة. هنفضل نقلب لحد ما كل أثر الدقيق يختفي والعجين يتجمع ويبقى كورة واحدة. التكة المهمة: لازم تفضلي تقلبي حوالي 5 دقايق على النار عشان نطرد الرطوبة الزايدة، وده سر إن بلح الشام يطلع مجوف من جوه. لما العجين يبقى ناعم وما فيهوش أي أثر دقيق، نرفعه من على النار ونسيبه يبرد خالص. بعد ما يبرد تماماً نحطه في طبق عميق. نضيف 4 بيضات، ومع كل بيضة نضيف نص ملعقة صغيرة فانيليا. مهم جداً نحط بيضة ونقلب كويس لحد ما تختفي تماماً، وبعدين نحط اللي بعدها. ما تستعجليش، لو ضفتي البيض مرة واحدة العجين هيفصل. القوام النهائي يبقى ناعم مطاطي تقيل سنة بسيطة. لو وقع من المعلقة ينزل شريط سميك مش سايح قوي. كده العجين جاهز. التشكيل والقلي: نحط العجين في كيس حلواني ببلبلة نجمة عشان الخطوط المميزة. نقص على ورق زبدة باستخدام مقص مدهون زيت. مهم المقص يكون مدهون عشان ما يلزقش. نجهز طاسة فيها زيت، الزيت يكون دافي مش سخن. دي أهم خطوة في الوصفة كلها. لو الزيت سخن من الأول البلح هيقفل من بره ويستوي غلط من جوه. نحط البلح في الزيت وهو دافي، وبعدين نشغل النار متوسطة. نحرك الزيت من الجوانب من غير ما نلمس البلح نفسه. أول ما يبدأ يمسك نفسه وينشف سنة نقلبه حركة دائرية خفيفة. نسيبه ياخد وقته لحد ما يبقى لونه ذهبي جميل. ما تعليش النار عشان ما يغمقش بسرعة ويفضل مستوي من جوه. أول ما يوصل للون الذهبي المثالي نطلعه على مصفى. مهم جداً نسيب الزيت يبرد شوية قبل ما نحط الدفعة التانية. التشريب: وهو لسه دافي نحطه في الشربات البارد. نسيبه جوه الشربات 5 دقايق بس. لو طولتي أكتر هيطرى زيادة عن اللزوم. بعد 5 دقايق نصفيه كويس، وهتلاقيه بيلمع ومقرمش من بره وفاضي خفيف من جوه. كده لست الكل عملتي بلح الشام في البيت بطعم المحلات وأحلى. لو الوصفة عجبتك وعايزة تشوفي حلويات شرقية تانية بكل أسرارها، ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتسعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ونشوفك في وصفة جديدة وطعم يخطف القلب. كان معاكم تيسير أبو دهب.